بعين يحدوها التطلع لمستقبلها، قرأت ابنة مصيرة زينب اليعربية حب المهنة على ملامح أبيها منذ الصغر، فتملكها الشغف حيال هذا العالم، وظل يكبر معها إلى أن بدأت تشق طريقها الخاص إليه. فبين قطع الغيار ومسمياتها وزيوت التشحيم وتغيير القطع التالفة، كانت العزيمة وقود ابنة الجزيرة في تلك الورشة. لم يكن الطريق ممهداً، فتلك المخاوف والعقبات التي واجهتها منذ البداية أصبحت طي النسيان عندما أتقنت زينب مهمتها الصعبة. الوالد الله يرحمه طلب مني الحضور معه في الورشة في القطع الغيار. دخلت قطع الغيار وتعلمت منه انه كيف تكون القطعة وكم سعرها. صحيح ان في صعوبة في الموضوع، لكن مع مرور الوقت تعودت على الكاستمر الزبون كيف اتعامل معه. خلف كل قصة نجاح تختبئ أياد خفية تسهل مشقة الطريق، فوجود الأيادي العاملة في الورشة والمستهلكين الداعمين إلى جانب أسرتها مهد الطريق كما تقول اليعربية، فكل خطوة لها كانت تكسب رضا المستهلك وثقته، واضعة بصمة واضحة في مجال بيع غيار المركبات وتصليحها. من الصعوبات اللي أواجهها في الورشة أول شيء صعوبة التبطيل، الشيء الصعب، فأستعين بأخوي صالح على أساس أنه يساعدني في تبطيل القطعة هذه. زينب في البداية خليتها في القطع غيار السيارات لفترة سنتين تقريبا كذا، كما يقارب أو 3 سنوات. من بعد قلت لزينب أحسن لك نفس الشيء تتعلمي شغلة المهنة اللي هي في الجراج في الورشة، وهذا شيء دافع وزين حالش انتي. تأبى زينب اليعربية أن تحد هذا الشغف لوحدها، بل تسعى جاهدة أن تمرره لغيرها من النساء من خلال تدريبهن على هذه المهنة وإيجاد فرص عمل مباشرة. فحلمها في إنشاء ورشة احترافية متعددة الاختصاصات الميكانيكية يراودها بين الحين والآخر.